طفيت البوطه دابا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ الحمد لله. عواشركم مبروكين، الرزق باش كتمناو ان شاء الله وبالصحيحه. اللي مريض الله يشافيه. ايوا هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا البنات، عندي هنايا واحد البصله شلطتها هنايا في شوية ديال الزيت. غادي ندير القناصي مع الكبده، كتجي زوينه. ايوا هانتوما معايا، غادي نشعل على البوطه. بسم الله، ونخليها تتقلى، نخليوها حتى تهبط شوية عاد نزيدو المكونات الاخرين. عندي هنا واحد 3 ديال الفصوص ديال الثومه، غادي نحكهم في هادي. دابا غادي نزيد هاد القناصي والكبده، غادي نديرهم هنايا حتى هما غادي يتخلاو شوية. الفطور مع اتاي ساهله، كتجي زوينة. طالقه الريحة ديال البصله، voilà. الا عندكم هذاك القلب ديال bébé ديروها البنات، حتى هو كيجي زوين. اللي ما بغاش القناصي ديرو حتى هذاك كيجي زوين. دابا نديرو شي نهار. ما تنساونيش البنات في التعليقات ديالكم، الله يجازيكم بخير. من بعد ما تقلب دابا البصله وداك الكبده، غادي نزيد مطيشه. ها هي عندي هنايا مقطعاها. غادي نزيد هنايا الملحة، غادي ندير تحميره، معلقه صغيرة ديال التحميره تكون عامرة. انا هادي معلقه غير صغيرة، راس معلقه ديال الابزار. ندير هنايا الكمون، ندير هنايا قزبر يابس نص معلقه، نص معلقه ديال الخرقوم. نغطيها ونخليها حتى طيح مطيشه، عاد نزيد شوية ديال القزبر والمعدنوس. نشدو هاد المطيشه كنعطيها شوية بحال هكا، كنديرو لا ما لا والو. كنزيد واحد معلقه صغيرة ديال la sauce tomate، نخليها تغلى. عندي هنايا شوية ديال القزبر والمعدنوس، كندير واحد شوية. كنزيد هنا واحد الحبات ديال الزيتون احمر. تجي هاد المطيشه هادي غزاله، غير جربوها. دابا غادي نطفي البوطه، ها هي كيف جات. انا طفيت البوطه دابا، ها ما تنساونيش البنات بال like، الله يجازيكم بخير. المهم هاد المقيله كتجي غزاله، غير جربوها. يلا.